السلام عليكم، معكم سارة في المطبخ. للأوقات يلي عبالكم فيها طعمة شوكولا كتير لذيذة ومكثفة وما عبالكم تستخدموا شوكولات دوبوها ومكونات معقدة، عبالكم بس بالكاكاو البودرة اللي متوفر بالبيت، ما لكم إلا هيدا الحلا. حنعمل حلا طبقات بسكوي وشوكولا مع صوص جدا مميزة. طعمة الحلا كله مكثف بالكاكاو، كتير هيك كثفت الكاكاو فيه من دون ما دوب أي شوكولا، كلياته كاكاو بودرة. كمان ما استعملت قشطة ولا كريمة ولا أي شي معقد، هيك حلا خفيف وظريف، بس نستحلي شي طيب ونقوم على المطبخ دغري حتى نفش خلقنا وما نتعذب بالطبخ وبتحضير لوقت طويل. ما حطول أكتر من هيك، خلونا دغري نبلش، بعرف كترت حكي، يلا نشوف الوصفة. أول شي بيلزملنا 340 جرام من أي نوع بسكوي متوفر عندكم بالبيت. أنا عم بستعمل الدايجستيف، بس انتو بتستعملوا أي شي متوفر عندكم، المهم تكونوا بتحبوا طعمته. بحب حضر دايما أول طبقة قبل ما بلش بالحلا حتى تكون جاهزة بس يمسك الخليط. هلا حضر خليط الشوكولا، بيلزمنا 5 أكواب حليب سائل مع كوب من السكر و6 ملاعق كبار من نشا الذرة. الحليب هون بحرارة الغرفة مش ساخن، لأنه إذا ساخن وضفنا النشا دغري عليه بصير بيعملنا تكتلات كبيرة. فعلى البارد منحطهم مع بعض ومنخفقن شوي حتى نلاقي إنه ما بقى في أي تكتلات من النشا. وهلأ منضيف عليهم 6 ملاعق كبار كاكاو بودرة غير محلى. بنصحكن الكاكاو البودرة تنخلوه على جنب، يعني تحطوه بمصفاية وينخل، بصير هيك قوامه سلس أكتر وما بيعذبنا أثناء الخفق. وبعد ما نحط الكاكاو منحط عليهم ملعقة صغيرة سكر فانيليا ورشة ملح خفيفة. الملح بيخلي نكهة المكونات تبرز بشكل أكتر، بس ما منكتر، يعني رشة كتير خفيفة. وهلأ منحط الخليط على نار متوسطة. النار متوسطة بتضلها لحتى يغلي عنا الخليط، بعدين بتصير هادية. أول ما نحسه بلش يسخن منضيف عليه ملعقتين كبار من الزبدة. الزبدة بتخليلنا القوام كريمي أكتر. منضلنا منخفق بشكل منيح حتى نتجنب أي تكتلات لحتى يشتد عنا. مثل ما قلنا بعد الغليان منخفف النار على الأخير حتى ما يلدع من تحت. وبس نوصل لهيدا القوام الكريمي منوقف ومنرفعه من على النار. شايفين كيف القوام كريمي وسلس، كتير طالع القوام حلو معنا من دون أي مكونات معقدة، بس حطينا نشا والكاكاو البودرة وحصلنا على هالقوام الحلو. بتحسوا كلياتها كاكاو وهيك مكثفة. وهلأ منكمل طبقات بين الخليط وبين البسكوي حتى تخلص عنا الكمية. بتعملوا عدد الطبقات اللي انتو بدكن اياه، فيكن تكتروا الطبقات مثل ما أنا عم بعمل هون، وفيكن تكبروا الصينية أكتر وتقللوا عدد الطبقات، يعني انتو بتعملوا حسب الرغبة وحسب الكمية اللي عبالكن تقدموها. هون قطع البسكوي ما غمسناهن بأي حليب حتى يصيروا طريين، لأنه عنا خليط الشوكولا ساخن عم ينزل عليهم، فهو أقوى من الحليب أصلا ليطري البسكوي. كرمال هيك دغري بنشتغل فيه هو وساخن حتى يخلينا الطبقات طريين وخفيفين ما يضلن قاسيين. هلأ ما منفوتن دغري على البراد، بنتركن أول شي شوي بحرارة الغرفة حتى يبلشوا هيك يدفوا ويقربوا على حرارة الغرفة. وبهيدا الوقت حنحضر صوص شوكولا كتير سهلة. بيلزملنا 3/4 كوب حليب مكثف محلى مع ربع كوب حليب سائل و3 ملاعق كبار كاكاو بودرة غير محلى، لازم يكون منخول على جنب. وهلا منحطن على نار هادية، كل الوقت لازم تكون النار هادية حتى ما يطلع عنا طعمة لدعة. منضلنا منخلط ومنحرك، وبس تسخن منضيف عليهم ملعقة كبيرة زبدة. الكاكاو بيطول شوي حتى تروح تكتلاته الصغيرة، فمنضلنا منحرك أو كمان نستعين بالخفاقة اليدوية في حال حسينا إنهم صعبين وما عم يروحوا دغري، ودغري بتصير سلسة عنا. وهلأ حضيف عليهم اللوز. اللوز اختياري، فيكم ما تعملوه تعملوا الصوص من دونه. عم بستعمل هون كوب لوز محمص ومجروش، منحطه على ورقة حتى ينزل أي زيت منه، ما بدنا زيوت بالصوص. بنخلطهم مع بعضهم، هون ما في نار، يعني النار مطفية هون، وعم بخلطهم مع بعضهم وهيك صاروا جاهزين. بتركها شوي هيك دقيقة دقيقتين، ما دغري مباشرة هي وسخنة وعم تغلي، وبعدين بحطها فوق الحلا. هيك صارت جاهزة عنا. شايفين صوص ما أخدت دقيقتين شغل، وهيك مكوناتها سهلة ومتوفرة عنا، يعني ما بقلبها الأشياء المعقدة. طعمتها كتير كتير لذيذة، وبس تبرد بتصير بتشد على بعضها أكتر. منفوتها على البراد 2 ل3 ساعات حتى تبرد بالكامل. وأنا هون بحط لكم سهم حتى تعرفوا أي جزء من البراد، لأنه كل بلد بيقول شي معين، فهون أنا قصدي من تحت مش الفريزر من فوق. وهلأ بعد ما بردت بالكامل بصير فينا نقدمها مباشرة. شايفين شكلها شو حلو ما شاء الله، هيك حلا خفيف وظريف مثل ما قلت بأول فيديو، عن جد بتحسوه هيك سهل منه معقد وبيعطينا نتيجة حلوة وطعمة طيبة. شايفين الصوص من فوق منا كتير رخوة ومنا شادة وناشفة بنفس الوقت، يعني هيك عندها اللمعة الحلوة وماسكة على بعضها من دون ما نخفق كتير ولا نضوي الفرن ولا نعمل كيك شوكولا. بتحسوا عن جد كأنكن عم تاكلوا جاتو شوكولا، بس هو منه جاتو شوكولا. قد ما هيك الطعمة مكثفة فيه وكل النكهات متوازنة مع بعضها.
وهيك بنكون وصلنا لنهاية الفيديو اليوم. إن شاء الله يكون عجبكم، بتمنى منكم تجربوها لهيدي الوصفة وتجربوا الصوص كمان اللي من فوق مع اللوز، كتير بتعطي طعمة لذيذة. والصوص مع اللوز فيكم تستعملوها لكل الكيكات ولكل الحلويات، كتير سهلة ولذيذة بنفس الوقت. وقبل ما أختم الفيديو وقلكم صحتين وهنا، بحب أتشكركم من كل قلبي عن جد. دايما بشوف تعليقاتكم الحلوة ودعمكم للقناة وثقتكم بالوصفات. شكرا كتير على هالمحبة الحلوة، حتى لو ما بلحق رد على كل التعليقات، بس لازم تعرفوا أنه أنا كتير بتشكركم وكتير بحبكم، وعن جد شكرا من كل قلبي. وهلأ بدي أقولكم صحتين وهنا.